دقه دقه، بشوية بشويه. يعطينا شي اسم اللي هو اللي ماشي سميتك الحقيقيه، bien sûr، عطينا شي اسم مستعار. السمية غادي علي بوعرفه. بوعرفه، ياك ماشي سميتك؟ لا. OK، بوعرفه صديقي، شحال عندك من عام؟ 50 عام. 50 سنه، واخا. باقي مزوج السي بوعرفه؟ باقي مزوج. مزوج، OK. عندك شي وليدات السي بوعرفه؟ عندي جوج. جوج وليدات، الله يخليهم لك. شحال في عمرهم؟ 21 عام، 18 عام. الله يخليهم لك يا رب. السي بوعرفه، حنا normalement ملي كنبغيو نتعرفوا على، نخليو الواحد يعاود ويفضفض، كيعاود لينا من البدايات ديال الزواج ديالو. كيفاش تعرفتي؟ البدايات، ولكن غنختصر لك. يعني الا عاودت لك يعني القصة راه خصك 3 ايام ولا 4 ايام بال live. اي اي، بزاف علينا. ما تخافش، حنا نعاونوك. شوف، حنا نعاونوك ان شاء الله باش انك تعطينا المختصر المفيد، وفي نفس الوقت انت تفضفض وتقول داكشي اللي في خاطرك، واخا؟ واخا. دابا الا شتي المشاهدين تيقول لك اختصر، قولها لي نختصر. لا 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 لا، لا، نسى المشاهدين. المشاهدين راهم الغالبية فيهم فاهمين ال concept، ما تخافش، واخا. واللي تيكتب شي حاجة اللي خارجه على سميتو راه هو اللي تيكون ما فاهمش ال concept. دابا حنا خلينا السي بوعرفه، خلينا لا، ما تنشوفش في ال live، ما تنشوفش في ال live. Voilà، ما تشوفش في ال live وانا معاك. كيفاش تعرفتي على هاد الزوجة ديالك السي بوعرفه؟ هاد الزوجة ديالي يا سيدي، انا كنت في المغرب خدام واحد الخدمة اللي تيمشيو لها الناس بزاف، واحد التجارة. تجارة. واخا. التجارة محترمه وداك الشيء. جاو من واحد البلاد اخرى، حيت انا خلقت في واحد البلاد وكبرت في واحد البلاد اخرى في المغرب. واخا. نهضر في واحد المدينة في المغرب. وكبرت في واحد المدينة، مشيت عند هذيك المدينة ولد 14 عام. واخا. دابا هاد المراة ديالي امها يعني من العائلة ريحه الشحمه في الشاقور. ريحه الشحمه في الشاقور، اها، كما تيقول المثل المغربي. Donc انا في ديك التجارة حتى لقيت السيارة خارجية وقفات قدام داك المحل فين كندير التجارة. نزل السيد سلم عليا، قال لي ودي انا فلان، قلت له تنسمع بك حيت انا خرجت من ديك البلاد صغير. قال لي ودي راه المراة ديالي راه من العائلة ديالكم وكذا، ما هادي خصها تشوف الوالدة ديالكم. قلت له مرحبا، قلت له مرحبا، الله يا ودي مرحبا على الرسول، ماشي الوالدة ديالي مرت با اللي مربيه، باش الناس اللي voilà اللي مربياني. والام ديالك؟ الام ديالي تلقى الله يرحمه. الله يرحمه. واخا زيد. قال لي ودي انا فلان الا جات على خاطرك مرتي بغات تشوف مرت باك راه حتى تجيها. قلت له انا عارف هذا الشيء تجيها، قلت له مرحبا، ولكن قبل ما يجي عندنا كانوا مشاو لواحد العرس، هما جاو ديك البلاد كانوا معروضين لواحد العرس، وحتى داك موالين العرس من عندنا من بلادنا، يعني قالوا لهم علاش ما عرضتوش على دوك الناس، ما بغيتش نقول لك السمية، قال له ودي هذوك الناس راه ما يسواو ما يصلاحوا ما هادي، فهمتي، هضروا فينا بالعيب وداك الشيء. هو فاش جا عندي علاش طلبني لحقاياش خاف لا نرفض باش يمشي معايا للدار هذيك مرتو تشوف مرت با. واخا باختصار خليوه هنا بلاتي نسول غير الناس واش كتسمعوه مزيان وكتسمعوني مزيان، الصوت هو هذاك على ما يرام، ما كاين حتى شي تشويش، ما كاين حتى شي حاجة ماشي هي هذيك، كلشي مزيان. OK كلشي مزيان. واخا donc نتايا باش انا نحاول انني نشوف واش فهمت مزيان، ان انت كنتي كتاجر في واحد المكان، في واحد المحل ديالك، يجي عندك واحد السيد غير كتسمع به، قال لك تشاور معاك واش يمشي، تشاور معاك باش يجيو عندكم للدار يشوفوا واش يقدر. Voilà قال لي السلام عليكم، انا فلان، قلت له ايه تنسمع بيك ولد فلان، ايه. قال لي ودي الا جات على خاطرك راه المراة ديالي بغات تشوف مرت باك. قلت له مرحبا. الحقيقة هو كان دا واحد النظرة باللي ما غنرحبوش به. المهم. غوت لواحد الدري، جلست في المحل ما خصوش يتسد. ركبت معاه، فاش ركبت معاه ركبت اللور، ركبت حدا بنته هي المراة ديالي. هاكاك باش نديه للدار، حيت الدار بعيدة شوية على المحل فين كندير التجارة. تما كانت كيفاش الطريقة باش تعرفتي على الزوجة ديالك؟ voilà، ركبت حداها وداك الشيء، وصلتهم للدار، دخلت دقيت في الدار، دخلت قلت لمرت الدار بنت عمك. دخلوا سلموا كيتعانقوا، راك شتي داك السلام ديال الناس القدام شحال من عام ما تشوفوش داك الشيء. وقلت لنسيبه ودي مرحبا، دار دارك، جلست تغدى وداك الشيء. قال لي لا ما تغداش، قلت له ضروري تغداو. قال لي شوف على خاطرك الا جيت بغيت ندوش. هاد السيد هذا راه جاي من اوروبا، فهمتيش، كيمشي لاوروبا. هادشي اللي كنعاود لك، يعني راه هما تعيشوا في اوروبا. داك الطوموبيله اللي كانت برانيه الطوموبيل. voilà، تعيشوا في اوروبا. voilà، هادشي علاش ما تنعرفوش وغير تنسمع به. وقال لي ودي جي على خاطرك واش ممكن لي ندوش؟ قلت له oui دوش. طلعتو لفوقي. واخا اسمح لي السي بوعرفه، هاد الشيء اللي كتعاود لينا دابا حاليا خلود مرحبا بك، واش شحال كان عندك من عام انت؟ alors عندي 50 عام، كانت عندي 22 عام. كانت عندك 22 سنة، يعني هذه تقريبا دازت عليها 28 سنة هادشي اللي كتعاود لينا دابا. voilà، زيد تبارك الله. كان الدوش عندكم تما في الدار؟ كان عندكم الدوش؟ كان عندي même chauffe-eau. تبارك الله. ديال البوطاغاز. وما كندوشوش به حنا، غير عندي وما كندوشوش به ديال الضياف. voilà بالضياف ولا المهم في الفوقي خاوي ما ساكن فيه حتى واحد، والفوق انا اللي بنيته، وخا الوالد الله يرحمه كان في اوروبا بنى السفليه، والوالد وقع له واحد l'accident وما بقاش كيخدم داكشي. انا التجارة ديالي اللي درت بنيت الفوقي وجهزت الدار كما يرى. المهم واخا donc هادشي كان الطريقة ديال انك تعارفتي على الزوجة ديالك هكا يعني. ونعاود لك غير الطريقة على ديك النظرة اللي كانوا داو علينا قبل في ذاك العرس قبل ما يعرفونا. يعني طلعت، فاش طلعت الدوش الفوق ووريتو قلت له واش نجيب لك فوطه، قال لي لا كلشي عندي. شعلت له الدوش داك الشيء. المهم باختصار انا نهبط، طلعت المراة ديالي في الدروج وقتها، قالت لي واش عندكم ال télé؟ قلت لها oui، وريت لها ال télécommande عندي ال parabole à l'époque. تبارك الله. كانوا كيتبعوا واحد la série هنا في فرنسا. قالت لي، قلت لها ما نعرف هاد ال télécommande ما نعرفش، انا تنتبع غير الكره. مشيت بحالي، مشيت للسويقه، وصلت عند مول الخضرة قلت له شوف ال dessert على احسن ما يراد صيفطو للدار. مشيت عند مول الدجاج جوج فراش صيفطهم للدار. مشيت عند الجزار 2 كيلو د اللحم صيفطهم للدار. يعني انا معروف في ديك المدينة، c'est un village ماشي مدينة. يعني قلت هذا الشيء، مشيت بحالي نخدم انا في الخدمة ديالي، c'est كانت وقت الخدمة. يعني مطعم. خدمت، هما جلسوا مطعم، هما جلسوا voilà، هما جلسوا هضروا بيناتهم العيالات وداك الشيء، والنسيب يعني دوش ارتاح، البنات تفرجوا وتغداو وداروا la sieste ومشاو بحالهم. في نفس الوقت هذيك نسيبتي قالت لمرت با راه اختك d'ici 15 jours من دابا 15 يوم راه غدير العرس، قالت لك مرحبا بك. يعني في واحد البلاد بعيدة علينا فين عايش انا. يعني جاو عرضوا عليكم وعرضوا علينا. زيد. قالت لها الا شتيها في العرس قولها لها، لحقاش في ديك الوقيته ما كانش تواصل التليفون ولا شي حاجة. المهم جات ديك ال 15 يوم، مشيت انا للمكناس، ما نكذبش نقول صراحة. قلت المدينة، bon bref غلطت وقلت المدينة، c'est pas grave. مشيت مع شي دراري صحابي في هولندا نتقدى الحويجات باش نمشي لديك البلاصة اللي كنت خلقت فيها باش نمشي نحضر العرس ديال اخت مرصبه. تقديت حويجات مزيان وداك الشيء، يعني كنت مدور الحركة، وديك صحابي زادوا شراو لي des cadeaux داك الشيء. وانا كنت ديك الساعة 5 سنين ما مشيتش لديك الارض فين خلاقيت انايا. المهم مشيت هذيك العرس في العروبية ماشي في المدينة، هذيك العادات ديال العروبية تيديو الهدية، ديت خنشه السكر، كرتون ديال الزيت وداك الشيء، ومشيت. المهم معروض، هادشي معروض. معروض oui، راه مرت با دير العرس لبنتها لولدها، يا ربي تسمح. ومشيت، راك شتي ديك بحال داك الشيء ديال القديم، فاش كيشوفوا شي واحد بالهداية جاي كيغوتوا له، كيتعرضوا له بعيد بالغياطه وداك الشيء، فهمتي، داك الشيء قديم. المهم الليلة الاولى ديال العرس جلسنا، عرفتي ديك الشيخات والغياطه، يعني ماشي تخسر الهضرة الا قلت هذا الشيء هذا. شنو هو يعني الشيخات؟ الشيخات والغياطه برا. لا، الشيخات، شوف الشيخات فن من الفنون. voilà زيد. voilà غير الى غلطت في الهضرة قول لي عافاك. ولا نحبسك ما تخافش. المهم عطاوني كرسي، مع 5 سنين ما مشيتش انايا، وجايب هدايا وجايب مرت با تحضر العرس، فهمتي، عطاوني قيمة. وعطاوني الكرسي حدا النسيب. المهم داز العرس بخير وعلى خير، تعشينا، كلشي مشى بحالو. ولكن من داك العرس باش نمشيو فين نعسو في الدار ديال والدين مرت با بعيدة شوية، مشينا على رجلينا. اييه. لا يا ربي تسمح لي، لا غد ليه هذاك نسيب عرض عليا نتعشى عنده، انا ومرت با وماين مرت با وخوها وداك الشيء. شكون هو هذا النسيب؟ النسيب ديالي حاليا. النسيب ديالك حاليا اللي هو مشى يدوش عندكم في الدار هذه، كان ديك الساعة 15 يوم. في ديك الوقيته كان futur نسيب، يعني نسيب ماشي نسيبي، كان يعني نسيب المستقبلي. المستقبلي. وفاش كنقول نسيب يعني ما عنديش شي نسيب اخر اللي غنذكر في القصة من غيره هو. من غيره هو. عرض عليا تعشينا وداك الشيء، وفاش خرجنا كانت القمره باش نقطعوا واحد الواد ونمشيو للدار ديال مرت با فين غنعسو. ماين مرت با الله يرحمها بدات تضحك معايا، راجل كبيرة مشد فيها وقاطعين، كانت بحال جداتي يعني امي، وخوها بحال خالي، يعني كان ماشي داك، ماشي داكشي العدواني، داكشي كان فيه محبة. يعني محبة. بدات كطرح لي سؤال، قالت لي ودابا جوجنا فلان خصك انت تتزوج. بدات كتحسب لي البنات تما في الريف، بنت فلان لا بنت فلان لا بنت فلان. وانا ضحكت معاها قلت لها علاش ما نديش بنت فلان، هو السيد اللي تعشينا عنده هو نسيبي، دابا هو اللي كان غيكون نسيبي وراه نسيبي. ومرت با قالت لي سبحان الله العظيم، غير ضحكت معاها حتى انا عجبات لي، ضحكت معاها وقلتها لها ما ضحكات، وهما العيالات بيناتهم هضروا قالوا ودي راه سمعناها بلي تيتكرفصوا عليك وداك الشيء. قالت لهم ودي راه بالعكس ما يمكنش كتكرفصوا، اخوه الكبير راه ما تيخدمش، ولكن الصغير اللي كيخدم هو انا، راه باني الفوقي وراه هو اللي كيمعيشنا وكيقول باه ما تصيفطش الفلوس وشاري طوموبيل خوه وداك الشيء، راه زعما كيجيبها من الحجر، هو واجد للزواج اللي هو انت. وانا كنت غادي نتزوج بنت اخت مرت با في هولندا، بغاتني باي طريقه وانا ما بغيتهاش حيت امها عيراتني، قالت لها غتخلي ولد عمتك ولد خالتك القراية والزين والطوله غتدي فلان عامر بالمرقه عليا انا اللي كان بها الماكلة. وبقى فيا الحال ما بغيتش نتزوج بها البنت اللي في هولندا. ما بغيتيش على ود ديك الكلمة اللي عيراتك بها امها، اللي عيراتني بها ما بغيتش. وحنا من ديك الجهة منين جينا راه حنا كنموتوا على اوروبا، راني في اوروبا. OK، انا نهضر معاك راني في اوروبا. انا شايف النمرة منين كتصل بينا. واخا سي بوعرفه، هاد الشيء كانت هي الطريقة باش انك غادي تزوج، ياك؟ يعني حنا دابا المشكل اللي عندنا اللي باغيين نسمعوه ولا هو اللي عندك، هو انك انت كتعاني من الخيانة ديال الزوجة ديالك لمدة اكثر من 20 سنة. وهذه شي حاجة اللي هي vraiment rare، شي حاجة اللي هي نادرة لراجل انه يصبر الخيانة ديال الزوجة ديالو. ولكن راه كاينين الناس غيكتبوا تما في commentaire غيقولوا ديوتي، راه ما يمكنش، لا ماشي ديوتي، حنا باقي ما وصلناش، ما عارفين والو باش نقولوا شي حاجة. واخا حنا دابا كنحاولوا اننا غير نتعرفوا كيفاش. السي بوعرفه عرف الزوجة ديالو الخائنه، entre parenthèses، على حد القول ديال السي بوعرفه. زيد. المهم هضرنا على غد ليه، قلت لهذاك خالي اللي هو ماشي خالي حقيقي، قلت له اسمع، ما غنمشيش حتى تطلب لي البنت من فلان. هي هذيك لا غد ليه تلاقى معاه، قال له ودي فلان بغى يطلب بنت اللي الزواجه كيفاش؟ لا يا ربي تسمح لي، صيفط عندها واحد البنت صغيره، قلت لها راه خصني نهضر معاك. هبطات هي وخواتاتها وهضرت معاها، قلت لها عجبتيني وهادي وهادي، بغيت نتزوج بك. وهي كانت سمعات البنات تيهضروا عليا، راه زوين، راه كيخدم، راه هادي راه هادي، راه عنده مطعم، راك عارف فاش كتكون في العرس كيفاش. كتبدا تسمع الهضرة كتقال عليك. هو كتقال عليا. وراه كان غيدي فلانه في هولندا ورفضها حيت معايراتو. فهمتي؟ زيد. المهم قال له هذاك يعني النسيب اللي كان ديك الوقيته ماشي نسيبي، قال له ودي انا غادي نمشي للمدينة ونرجع نسولها يكون خير. رجع من المدينة سول البنت، قالت لهم oui نتزوج به. رجعوا لي الجواب غتزوج به. هي كانت شحال عندها من عام ديك الساعة؟ انت كان عندك 22، وهي شحال كان عندها؟ l'âge ديالي كيف كيف. كنت قد في العمر. قد في العمر. زيد سيدي. لا هذيك انا رجعت للبلاد منين فين ساكن فين كبرت. مشيت جبت خويا واختي وخويا الصغير، وجبت معايا الفلوس وجبت معايا، درت لهم الخطوبة. راه غدا غنكون هنا الخطوبة 20 الناس. مشيت المهم لواحد المدينة، ديت اللحم ديال داكشي اللي خاص كامل الناس يتعشى. وصلت درنا الخطوبة، قلت لهم غتهضروا على الصداق نخلصوا دابا والكارت. هما راه غا vacances، هما كانوا غير vacances وكانت بقات له سيمانه باش يرجع. OK. قال له ودي دابا شحال الصداقة؟ داك خالي اللي متكلف، ماشي خالي parenthèse، خو مرت با، قال له ودي خص تقولوا لي الصداق وداك الشيء، وانا ما جالسش معاهم فهمتي. سي فينا شوية ديال الحشوميه، ما كنجلسوش في ديك المناسبة الاولى، مثلا جلست معاهم، جالس في واحد البيت بوحدي مع الدراري وداك الشيء. جا عندي هذاك خالي قال لك ودي راه قال لك باش كيتزوجوا البنات ديال هنا شحال كيديروا هنا؟ قالوا الناس بيناتهم شحال باش كيتزوجوا. فلوس موجودة، كاين الروز ما كاينش مشكل. لا ماشي كاين الروز، لا لا على قد الحال. لا حبيتي السيدة قلتي نعطي فيها اكثر، نبان سخي. voilà ماشي زعما الفلوس موجودة، لا ما موجوداش mais مزيان. زيد السيدي. نقول كانت شحال في راس مالي؟ كانت عندي 7 مليون في راس مالي ديك الساعة. كانت عندي 7 مليون، ماشي حتى في البنك اللي liquide، لحقاش ديك الوقيته مازال ما كانش compte البنك ولا شي حاجة بحال دابا. كان ولكن ماشي الفلوس كبيرة. زيد. المهم قال له ودي انا راه بقات لي سيمانه ما يمكنش انا ندير الكاري. قلت له خلي الوكالة شي واحد. قال له الحل صافي غدا غنمشي لل village تخلي الوكالة نسيبو اخر اللي دا يخط المراة ديالي اللي بقات في المغرب، هي ما جاتش لاوروبا. عطاه الوكالة، مشينا بسلامه بسلامه اللي عاون. لا خد ليه المراة ديالي دابا اللي مجوج بها صيفطات لي، قلت لي ودي بغيت نهضر معاك غتهبط لواحد البلاصة، وجابت معاها اختها وبنت عمها. هذيك اختها كبيرة عليها ما كتجيش لاوروبا، بقات تما، كان فات عليها الفوت، كانت دازت 18 في ديك الوقيته فاش جابهم. قالت لي ودي غنطلب لك واحد الطلب. قلت لها شنو هو؟ قالت لي ودي باش غادي تعرف على اختي مزيان وداك الشيء، هي غتجلس هنا وانا غنمشي بوراقها لاوروبا، واش موافق؟ قلت لها موافق. كيفاش؟ يعني المراة ديالي تجلس في المغرب. ماشي مشكل نقولها في ال live. ما تقولش سميات، ما تقولش سميات. لا لا ماشي سميات، غير يعني القانون، خارج القانون. شي حاجة خارج القانون ما دازت عليها 28 سنة، يعني راه مشات في التقادم. زيد. هذيك اخت المراة ديالي قالت لي شوف، انا اختي غتجلس منا في المغرب باش تعرف عليها وتلاقى معاها وداك الشيء وهادي وهادي، وانا غنمشي بوراقها الا كنتي موافق. قلت لها موافق. هذه شكون هي هذه؟ شكون هي هذه؟ اخت المراة ديالي ملي كتجلس في المغرب كانت فاتحة ال train ما تقدرش تجي، يعني في groupe familial تجمع عائلي ما كانتش غدوز، كانت دازت 18. هو داك نسيبي فاش دار ال groupe familial لولادو ما داهاش، نساها. ماشي نساها، كان فاتها ال train، يعني c'est impossible. كانت فاتت العمر ديال الدراري الصغار. فهمت. يعني دابا هي انت غادي تزوج لينا بهاد السيدة هادي، انا غنمشي بوراقها، واش ما كاينش مشكل؟ ما كاينش مشكل، OK. انا بغيت مراتي، اصلا انا ما باغيش نمشي لبرا. هذا انت بوعرفه ياك اسيدي؟ voilà، انا ما قلتلهاش ما باغيش نمشي برا، لا قلت لها موافق. موافق. حتى l'année prochaine في الصيف الجاي يرجع لها الوراق. فهمتي الطريقة؟ معليش ماشي مشكل، المهم كمل لينا. انا فهمت. بالاختصار عطى الوكالة، ما كانش عنده الوقت، قال له شوف، قال لي غنعطي الوكالة، غنعطيه الوكالة واخا تمشي بحالك، غنعطي الوكالة لنسيبي اللي هو سليفي اللي داير الخواتات اللي كتجلس في المغرب حتى هي كبيرة، غيدير معايا الكاغيط، من بعد هما غيكونوا جاو لاوروبا يعني بالوكالة. فاش وافقت عطات لها الوراق، قنعوا والديهم مزيان، عطات لها الوراق، جات بيهم لاوروبا. المراة جلست مع اختها في ديك البلاد، في ديك العروبية، تفهمي؟ يعني هي فاش غادي يعني فاش وصلت ديك 15 يوم هي هبطات للمدينة، حيت عندها الدار ديال عمها ومنطقة هو عمها هو ولدو راجل اختها. هبطات لتمشى ومشات لل téléboutique، غوتات ليا في التليفون. غادي تقول لي في ديك الوقيته ما كانش التليفون، اللي حيت كان معايا واحد مول الصاكه حدايا بغطابه عنده fixe، وكنت عطيت لها النمرة باش ما يقولوش الناس في ديك الوقيته ما كانش التليفون، يعني عطيت لها نمره التليفون. هي مشات للمدينة، غوتات ليا من ال téléboutique، غوتات ليا لعندك جاري اللي عنده ال fixe في الصاكه، قلت لي ودي راه بلا ما تجي نديرو الكاغيط، حيت انايا في اوروبا كنت مخطوبه، غير تخطبت، ودابا فاش رجع با قال له هذاك السيد اللي تخطبت له قال له جيب لي مرتي. يعني ما بغيتش نتزوج بك، ما غنتزوجش بك. انت فهمتي l'histoire، فهمتي. لا يعني كذبه. قلت لها ماشي مشكل، واخا. جلست كنخدم على راسي. المهم واحد النهار قالت لي مرت با ما عندكش النمرة ديالهم ديال فرنسا؟ قلت لها عندي. قالت لي غوت لهم. غوت هنا في فرنسا. وفي ديك الوقيته انا كان عندي العلم في نهار الحد التليفون رخيص في المغرب، ومن ال téléboutique في نهار الحد كان عندي علم كان رخيص، وفي نفس الوقت هو راه ما خدامش، غنهضر معاه نسيبي. تنغوت تنطيح فيه هو نيشان. يعني انا عاقل على la somme اللي خسرت ديك النهار، الا بغيتي نقولها لك، la somme ديال ال téléboutique c'est 460 درهم في ال téléboutique باش هضرت معاه. قال لي ودي، قلت له ودي راه شنو قلتي لبنتك، راه ما بغاتش دير الكاغيط، هادشي كذبه حصلتها. وهو يهز التليفون عندهم لديك المدينة عندك نسيبو، حيت عندهم ال fixe. قال له شوف غتقول لفلانه الا ما دارتش الكاغيط مع هاد ولد الناس راه ما باقاش تشوف الوراق وغتجلس في المغرب. لمن قال هادشي؟ شكون هو هذا وشكون لمن قال هادشي؟ دابا نسيبي اللي هنا في اوروبا هز التليفون هضر مع نسيبو اللي كان عنده الوكالة باش يدير معايا الكاغيط. نسيبو هو راجل بنته في المغرب. اش قال ليه؟ اللي كانت قال له غادي تقول فلانه، فلانه هي مرتي، ما بغيتش نسميها. فلانه، صافي. ولا بغيتي نسمي، نعطيوها شي سميه؟ لا، ما عطاش سميه، حنا دابا غير لا، زعما كنفهموا، زيد. ولا يعني مشى قال لها راه باك هضر، ها شنو قال لك، ها شنو قال لك، الا ما درتيش الكاغيط مع هذا السيد هذا راه ما نضحكوش حنا على عباد الله، الا ما درتيش معاه الكاغيط والله في اوروبا لا شتيها ما نرجعلكش لورا. هي جات كتجري للمدينه، دارت لي التليفون، قالت لي اجي نديرو الكاغيط. ويلا مشيت قالت درت لك الكاغيط. يلا قالت لك راه السيد الاخر باغيني. Oui، mais راه دازت المده ما بين قالت لي راه با ما بغاش وما بين فاش عاودت لي التليفون راه داز الوقت شي شهر ونص. هاكاك، زيد. ولكن علاش خسرتي 496 درهم في التليفون؟ À l'époque c'était cher، كدير 5 دراهم غير هضره، 5 دراهمات كيهبطوا ل 10 دراهمات كيهبطوا بالزربه. انت يمكن كندير 2 دراهم دقيقه. واش من اوروبا 2 دراهم في المغرب؟ اوروبا، OK، اوروبا كان غالي. راه هضرت انا لاوروبا، هضرت من المغرب لفرنسا. متفق معك. لا لا. ولا هادشي الحاجه ما فهمتيهاش قولها لي. لا لا، صح. يعني راه تنعاود لك داكشي بالتفصيل، voilà. سبحان الله، عاقل على هادشي كامل، تبارك الله، عندك الذاكره ديال الفيل. ودابا المشكل شي واحد تيقول لي مثلا سميتو، الا ما عاودهاليش ثلاثه الخطرات ما كنحفظهاش دغيا هنا دابا. لا لا، تبارك دابا الله، عندك تتلاقى مع شي الذاكرة، واحد لا. كي سميتك، الا ما عاودهاليش ثلاثه الخطرات ما نحفظهاش. لا لا. المهم. تبارك الله، عندك تعقل على هادشي ديال سميتو ديال 28 عام بهاد التفاصيل كامله. بالتفاصيل، حتى عرفتي شنو، دابا تنهضر معاك تنتخايل même ديك الايام، même الطاكسي، la couleur، الجو، فاش ركبت، فاش مشيت، الدقيقه والساعه وكل شيء. سبحان الله، زيد، تبارك الله عليك، ما شاء الله. زيد السيدي، تزوجت ودرتو l'acte. درنا l'acte، هذاك l'acte كان باسل déjà، حيت غير انا وياها وراجل اختها. مشينا للعدول، سني هنا سني هنا، صافي، la carte ديالك، la carte ديالك، مع كان باسل، ماشي شي حاجه زعما فرحان به. المهم هذاك راجل اختها كيخدم في الطاكسي، في petit taxi، مشى بحالو. قلت له خليني راه غنضرب شي دوره هنايا في المدينه نشري لها شي حاجه. كانت معايا في المدينه، مشينا محلابه، فطرنا، عصير، هذه من هنا مشينا لواحد البلاصه فين هذا، شريت لها خاتم وشريت لها شي حويجات. قلت لي ودي واش الصداق داو الصداق؟ على الصداق راه داوها، oui داوها، كيفاش قبل ما يمشي بوها عطينا. دا با معاه. Voilà. زيد. الفلوس ما كتهمش، c'est pas الفلوس، لان ما كنتش كنشوف الصداق ولا non. ما كنتش غنقول لهم اصلا رجعوا لي الصداق ولا كون داروا شي حاجه معايا سمحات ولا شي حاجه. Bref، ماشي مشكل، زيد كمل لينا. سي بوعرفه، تزوجتي بها، ديتيها المحلابه، داكشي كامل، كيفاش تبدات القصه ديال الخيانه لمده 20 سنه ولا اكثر من 20 سنه؟ غير القصه غتبدا داك النهار، هذيك اليومين. سبحان الله، زيد، كيفاش وقع؟ قالت لي خصني نجلس معاك واحد يومين، ما تمشيش تجلس. المهم انا شتي هذيك البنت اللي رفضت في هولندا، عندهم الدار في ديك المدينه ساكنه فيهم حناها هي مي مرتبه، مشيت عندها. فاش مشيت عندها قلت لها خالتي انا راه غنجلس معاك واحد اليومين وهادي، وهما مانعين عليها يمشي عندها شي واحد لديك الدار، واخا كيصرفوا عليها، بنتها كتصرف عليها من هولندا وداك الشيء كتصرف عليها، ولكن اختارت الناس اللي غيمشيو، sauf انا نمشي فوقاش ما بغيت. ومشيت، المهم خديت خضيرات وداك الشيء، الحيمات كذا، مشينا عند ديك المراه طيبات، تعشينا وهادي ونعست يعني مع المراه ديالي واحترمتها، ما بغيتش زعما انا قلت احترمتها، خليتها، انا قلت اعتبارها حتى العرس احتراما، فهمتيني؟ نعست حداها. فهمتي المقصود ديالي؟ نعست حداها يعني وهذاك الشيء، ولكن يعني ما درتش معها العلاقه الحميميه. لاخد ليه قيلنا pareil. العشية ودي قلت لها خصني نمشي عندي المحل، من دابا 10 ايام نرجع. المهم شنو قالت لي؟ قالت لي غنوصلك la gare منين تيركبوا ونرجع في الطاكسي نمشي عند دار عمي، ومن بعد في العشية غنمشي مع راجل اختي العروبية نمشي بحالي. لا لا لا، يعني بزات عليا نوصلها، توصل تمشي معايا la gare. انا وصلت لديك البلاصة منين غنشد يعني المركوب، غنمشي نشد ال car ولا ال septième ولا ال train، المهم محطة نقلب. وهي تقول لي شوف شوف واحد مول الطاكسي، شنو مول الطاكسي؟ راه هو اللي كيخدم مع راجل اختي، راه هو غيوصلني. وقف عندنا سلام سلام هذا. المهم هزها قالت لي راه تيخدم مع راجل اختي، وشتو معاه كيخدموا كيتشانجاو بيناتهم الطاكسي، واحد كيخدم 10 سوايع الاخر 10. وركبات معاه، ركبات معاه مشات مول الطاكسي هذا، هذا مول الطاكسي. oui mais الطاكسي يعني salarié وكيخدم معاه، كيتبادلوا في ديك الطاكسي هو ونسيبي، هو راجل اختها اللي في المغرب. دابا ها انت قلتي لي كاين نسيب واحد، فين ما نقول نسيبي كاين واحد. سليفي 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 سليفي. هذا سليفك هما اللي جوج الرجال خداو جوج خواتات كيتسماو هما بعضياتهم سلفاء. سليفي سليفي. زيد فهمت، هما كيديروا خواتات. المهم هزها وانا شديت المركوب ديالي مشيت، ومشات غتمشي عند دار عمها. من دار عمها ديك الساعة في العشية هذاك راجل اختها هو سليفي غيسيف غيوديها للعروبيه حتى نجي انا ونهبطها عاوتاني نساريها ونشري لها شي حاجة. المهم انا مشيت بحالتي، تعطلت قرب عيد الكبير، مشيت نشري لها العيد، داكشي تقليدي واش فهمتي. هذيك مرت با قالت لي راه لور في الصراحة درتي العقد وداكشي خصك تعيد لها. العيد عليك عليا. مشيت لديك المدينة شريت تقديت وداكشي وهادي ديت لها العيد ومشيت وهبطتها للمدينة عاوتاني ساريتها شوية وهادي. رجعنا لديك دار عمها، انا خرجت تنكمل كارو، خرجت نمشي لكارو نشري الكارو، وهما يجيو عندي جوج دراري. السلام عليكم. السلام. oui. قال لي خويا انت فلان؟ قلت له ايه. قال لي باغي تتزوج بفلانه؟ ايه. قال لي راه ما تصلحلكش. قلت له علاش ما تصلحني؟ قال لي راه ما تسوى ما تصلح. وقال لي شتي النهار فاش، قال لي شتي النهار فاش درتي مع الكاغيط. هما عارفين درتي الكاغيط، صيفطوهم الدراري عطاوني التفاصيل والدليل. قالوا لي فاش ركبتيها، ركبتيها مع مول الطاكسي هو الفلان اللي كيخدم مع خو مع راجل اختها هي. قال لي راه سيمانه ما دخلتش للدار، سيمانه وهي معاه. اي تقلبات بيا الارض حيت عطاوني لي دليل. عطاك لي دليل. واخ زيد اش درتي ديك الساعة نتايا؟ مشيت نقول لك مشيت للقهوة واش كميت باكية ولا جوج الكارو ديال الباكيه، رجعت للدار. عندها الليل ما عندي فين نمشي، نعست. قلت لي مالكم غير؟ قلت لها ما مالي، لا غد لي، قلت لها راه خصني نمشي عندي المحل مسدود وداك الشيء. وما صبرتش، قلت لها شوفي، قلت لها بنت الناس راه انا وياك ما غنزيدوش لقدام. علاش؟ قلت لها غادي تقولي لي نهار فاش ركبتي مع فلان في الطاكسي فين مشيتي، 5 ايام عاد جيتي فين دوزتيها. لا قالت لي لا راه شتي راه هذا عمي صعيب وداك الشيء وهادي وهادي. مشيت عند واحد المراة كتجيني بعيدة، فين ساكنة فين ساكنة. مشيت بحالاتي، رجعت واحد 15 يوم عاوتاني رجعت لديك المدينة، بديت كنسول على ديك الدار اللي قالت لي ديك الفلانه اللي كتجينا. لقيت c'est vrai كتجيهم ريحه الشمر في شاقور. مشيت عندهم، دقيت عليهم وبديت نهضر معاهم، كنت سولت عليهم، قلت لهم ودي راه ما جاتش عندكم بنت فلان، راه قالوا لي راها هنا. قلت لي ولدي انا ما نعرفهاش حتى العريف، حتى شو نعرفها هي ما نعرفهاش كاع في الوجه ديالها. يعني انا ما قلتلهاش شحال هادي. يعني قلت لها راه جات عندكم، راها هنا عندكم، قال لي ما كنعرفهاش حتى العريف. يعني كذبات. voilà. صافي ديك الساعة انت غتنوض تطلق السي بوعرفه. لا ما تطلقش. انا انت باقي ما باقي كتناسى حداها هذيك الساعة. بقيت صافي ما بقيتش كنمشي لعندها، جلست حتى جا والديها من اوروبا، ولات هي تمشي لديك المدينة وتدوز يومين 3 ايام كتغوت ليا. وعرفتي هاد الخدمة شكون اللي خدمها لها؟ بنت عمها هي اللي صيفطات ديك الجوج، عاودات لها هي التفاصيل من A à Z، عارفه الاسرار ديالها. المهم عاودات لها هادشي. دوك الدراري صيفطاتهم بنت عمها، وديك بنت عمها عطاتهم الدليل هادشي علاش انا تيقت. المهم شرطت عليها واحد الشرط، قلت لها غنكملو بشرط، واش راكي عزبه ولا مرا؟ قلت لي عزبه. وعليه نكملو. كملنا الليلة د العرس، درت العرس. ليلة د العرس قالوا لي خصك تدخل، قلت لهم لا كندخل، خصك تدخل عادي عندنا. دخلت، المهم دخلت درنا العقل الحميمية، وهي تجي من الشرجم الاخر واحد صاحبتها وجيرانها بغات تخدمني، جابوا السروال déjà مخدوم، بغاو يخدموني زعما يحسبوني انايا كامبو. وانا قلت لها بنت الناس راكي مرا، وهي تنقز هذيك صاحبتها وبنت عمها من الشرجم، قالت لي ماشي مرا ماشي مرا، هو السروال هو السروال. واخا لحد هنا خاصك تطلق. لا خرجت وسبيت، بديت ما عرفتش شنو قلت، وخرجت والعيالات كيتسناو وداك الشيء في المراح وداك الشيء في دارنا وداك الشيء، وسبيت قلت لهم ها هي اختكم، ها هي اختكم مرا. قلت لها فين هو هذاك الراجل، ذاك الرويجل ديال هو سليفي، فين هو يجي يدي عليا الزبل ديالو. المهم جا شي واحد دغيا شدني ست فمي. المهم هادي صافي الدنيا تفرقات، بداو تيقولوا جيبوا له الفقيه، جابوا الفقيه، جيب هادي مسحور ما تمسحور كدا من هنا، لا غد لي ما عرفت شنو وقع لي انايا، كنت هزيت انايا بحال ما نعرف شنو، شارب شي فودكا ديال 20. المهم داكشي اللي وقع لي انايا ما دخلوا الناس وداكشي طرنجا وهذا، وبا الله يرحمه كان راجل كبير، كان retraité، دخل la retraite ديك الساعة المغرب وداكشي. قال لي يا ولدي كمل مع المرا ديالو. المهم جابوها من الريف لقد ليه داها للطبيب، جاب لي certificat باللي راه هاد البنت هادي راها يعني راه فقدات البكارة يلاه هادي في 24 voilà حديثا وداكشي. المهم بقيت voilà بقات في الدار. المهم بقات مرا ديالي نمشي ونجي شوية بشوية، وليت كنسى شوية، نولي نخرجها لديك المدينة فين ساكن هنايا في العشية، نمشيو restaurant وداكشي من هنا. واخا انا خالق في واحد البلاد عروبيه وما قاريش. تقبلتي يا السي بوعرفه، تقبلتي voilà كانت فيا يعني كنت متحضر، كانت فيا الحضارة. المهم جات الوقيته اللي الصيف الجاي جابوا لها الوراق، جابوا لها الوراق، رجعات لاوروبا. فاش انا رجعت لاوروبا، لا واخا عطاوها الوراق، جلسات معايا مور العرس 4 شهور. راه ما بين داكشي، شوف ما بين الخيانة ديال مول الطاكسي والعرس راه عام. يعني حتى الصيف الجاي جابوا لها الوراق عاد درنا العرس. واخا اش غنعاود لك، شتي واحد العرس يعني في ديك المهنة اللي كنخدم فيها انا، الناس كيبغيوني وكيعرفوني بزاف، كيعرفوني معروف في المطعم وتيبغيوني. شتي كاين واحد الدخلة يعني غير في العرس ديالي، كاين واحد الدخلة من الطريق الكبيرة باش ندخل لداري، كاينه واحد 3 كيلومتر الطوموبيلات عامرين هادي مور هادي 3 كيلومتر الطوموبيلات عامرين، وال matricule اللي بغيتي كاين، الالمان، بلجيكا، هولندا، وطرطقوا لي les feux d'artifice في العرس ديالي. انايا ما كنتش كنعرفو انايا كاع، الدراري صحابي في بحال موسى، بحال موسى. هولندا. لا، كنقول لك ماشي العرس، يعني العرس كان يعني مهرجان. متواضع، ولكن الناس اللي حضروا بلا عراضه بلا والو. المهم رجعت لاوروبا، انا قلت في عقلي bye bye. كيفاش؟ يعني داكشي اللي درت فيها انا، داكشي اللي درت فيها انا ما بقاش تغوت لي ولا تسول عليا، يعني ما غتسترهاش في العرس، كلشي غيسيق الخبار باللي راه قلتي لهم راه مرا، واش فهمتي؟ اه oui، درتي لهم الشوهه انت. ماشي غير شوهه، surtout في ديك المنطقة اللي فين كاينين حنا. الشرف هو كل شيء. ولكن يعني انا كون صارحتني من ال départ. كنت تقدر تسترها مثلا. راني déjà سترت لها déjà الخيانة 5 ايام فين ما كانتش، فين كانت، وعرفت بالتصحيح فين كانت، فين دوزاتها، ولكن شرطت عليها واش راها عزبه ولا مرا، قالت لك هي عزبه. المهم جات هنا لاوروبا يعني تفاجات، يومين 3 ايام تتغوت لي في التليفون، وكتغوت لي في التليفون عندك جاري اللي قلت لك عنده ال fixe ملاصق حدايا، عنده الساكا bureau tabac، تتغوت لي. دوزات 4 شهور، خدمات 4 شهور، رجعت قلت لي راه ديك الخدمة فين خدامه انايا راه تسالات، غنجي. قلت لها مرحبا. جات المغرب، دوزت معايا شهر، وهي تغوت لها اختها، قالت لها شوف راه لقيت لك واحد الخدمه، يعني contrat CDI ومزيانه باش تجي تدخلي راجلك. جات خدمات في ديك الخدمه، خدمات 6 شهور، وجات 15 يوم جات عندي. يعني هاد البركة تبغيني. وفاش رجعت، مع رغم ما كانش عندها nationalité، خصها تخدم عام في المغرب هنا في فرنسا، ما يهضروش معاك الا ما كانش عندك 12 fiches de paie. يعني خدمات عام، عاد دارت لي تجمع عائلي، ومن مور عام 4 شهور، يعني عام و4 شهور عاد جيت. ما بين الخطوبة وباش نجي عامين. 3 سنين. و4 شهور، 3 سنين. voilà، قريبه 3 سنين. انت سمحتي في المطعم ديالك السي بوعرفه، سمحتي في الحياة المطعم ديالي ديالك. المطعم ديالي سمحت فيه في اخر مطاف، يعني une fois قالت لي راه ال dossier تقبل، راه بقات غير كازا تصيفط لك من عين برجه من لوفي. هي قالت لي ال dossier تقبل، صيفطات لي داكشي la preuve وداكشي. المهم بعت هذاك المطعم واخا بعته بقل الثمن ومشيت. ما كانش عندي الوقت ندوز ال permis قبل، ودوزت ال permis وبقيت جالس كنتسنى حتى لواحد النهار جا عندي المقدم. حنا عندنا مقدم في ديك المدينه، ماشي ال facteur. قال لي عمر، هاك واحد convocation جاتك من كازا. غوت لهم قبل ما تمشي، غوت لهم، قالوا لي جيب ولا شنو غتجيب شنو تجيب. مشيت لعين برجه، طبعت الفيزا ديالي، رجعت للدار. راك عارف كادويات عاوتاني، خيطت كشيطه، هادي النسيبه، هادي المراة، هادي، وجيت لاوروبا. وفي ديك الوقيته راه الطيارة راه كانت غاليه، وباش دير l'escale في باري عاد تجي للمدينة فين كاينه انا دابا هنا. المهم جيت ل Tanger، من Tanger جيت مع واحد اخر، حطني في واحد المدينة بعيده، وما تنعرفش فرنساويه، يعني ما تنعرفش. المهم وصلت. وصلت لهنا، عايشين بخير وعلى خير وداك الشيء. كانت شوية في يد الغيرة في الاول فاش وصلت لهنا، كانت شوية في يد الغيرة على حساب الشعر مطلوق، على حساب، فهمتي؟ ولكن دغيا تحضرت، يعني صافي. شنو درت كيعني فيها فوق. كيفاش تحضرتي زعما السي بوعرفه؟ يعني صافي، يعني درت فيها confiance الا بغيتي، يعني الجواج خصو يكون confiance déjà. يعني ما بقيتيش تغير؟ ما بقيتش كنغير منها، يعني كنغير بزاف لا. الغيرة مثلا كانت في واحد الغيرة يعني نسبيه. ماشي نوعا ما moderne، غيره ماشي moderne. يعني الا كنا في شي عرس، من شفتها مثلا ما غتشطحش تقولها لي ولا شي حاجه، فهمتي؟ يعني واحد الغيرة ماشي زعما تشوفها مثلا شي حاجة كبيره. المهم واخ، OK. بقينا مجوجين، دوزنا، جيت انا في 2000 هنا، 5 سنين من بعد رزقنا الله الولد. ومن بعد بنت. عايشين بخير وعلى خير، ما كنشكش فيها نهائيا. هي حاجة وحده، فاش هي حملات بالولد قلت لها الخدمة تحبسيها، اي حبسات الخدمه. حبسات الخدمه. الخدمة تحبسيها دابا، صافي، دابا انت حامله الدراري، راني هنا. وصلت انا لهنايا، بديت خدام خدام على راسي، خدام خدام. زاد الولد، زاد البنت وداك الشيء، ومشيت انا تعلمت واحد ال métier ووليت خدام راسي، عندي خدامه، عندي عادي شركه، خدام بخير وعلى خير. تبارك الله. لحد الان ولدتي الوليد ولدتي البنيته؟ اي. باقي لحد الان ما اكتشفت شي خيانة السي بوعرفه؟ لا والو، ما من كاينش غير الخيانه، من غير داكشي اللي انت ما عندكش عليه دليل ديال مول الطاكسي وديال السيد اللي مع خدام مع سليفك، من غير هذاك الشيء. دليل 100% باللي 5 ايام ما دوزاتها nulle part حتى في شي بلاصة معروفه، كاينه دليل باللي هذيك 5 ايام ما متبوتاش فين كانت. لا، وما متبوتاش، ولكن ماشي دليل على الخيانة السي بوعرفه. ولكن فين غتكون في 5 ايام؟ اعطيني شي ticket de l'hôtel par exemple. Bon، ماشي دليل على الخيانه، OK، يعني ماشي دليل على الخيانه، هذا واقع. Voilà، ماشي دليل 100%. هاكاك. ماشي عزبه، ممكن راه تنوع، كاينين بزاف ديال سميتو ديال البكارات، ممكن يكون ذاك الوقت ما كانش بنادم كيعرف هذا الشيء. كانش راسي خطو في ديك المدينة فين كاينين هما، وما كاينش اللي يقدر يديها بحال دابا. ممكن دابا، même 10 سنين لور ممكن. واخا، ومن بعد جابوا ليه ال certificat comme quoi راه السيد انت هو اللي ما عليناش، c'est pas grave، ماشي مشكل. كيفاش اكتشفتي الخيانة السي بوعرفه، واللي قلت لنا 20 عام وهي كتخون فيك السي بوعرفه؟ حتى هاد الخيانة هادي اللي غنعاود لك عليها من بعد راه اكثر من 20 عام. يعني ما غاديش تعاود ليا وما غتبغيش، واحد غادي تقول لي عاوتاني، غادي تقول لي عاوتاني، يعني وما غتبغيش. يعني في 2019 قبل le Covid درت واحد الشركة اخرى ديال الفلاحه. وهي اللي كدير لنا الوراق ديالي كاملين. شكون هي اللي كدير لك الوراق؟ المدام ديالك؟ المراة ديالي. الوراق يعني كتعني côté facturation، côté administratif ديال الشركه؟ Devis، appel. OK. Surtout 2019 شريت واحد البلاد باش ندير الفلاحه، حيت انايا بنيت لشي دراري صحابي، انا بناي كنبني، بنيت شي دراري صحابي ديور، شفتهم خدامين مزيان في الفلاحة وعندهم la main d'œuvre تيجيبوها من المغرب. انا قلت علاش ما نديرش انا حتى هذا ال projet هذا، وربما البني ما كنلقاش الخدامة وما كنلقاش هادي، نسمح في البني ونولي للفلاحه. هي قالت لي ودي راه دابا خصني، شديت واحد الدار نتاع واحد directeur نتاع واحد الشركه، يعني نخليو الارض à part، نخليوها de côté. انا كنت شديت واحد l'appartement، واحد la maison ديال واحد المدير ديال واحد الشركه، شراها لبنتو، عاودتها لها من الداخل، الصباغه، الجليج، كلشي عاودتها. قلت لها، هي اللي دارت ال devis، قلت لها شتي هذا مول الدار راه هو ال directeur ديال الشركة وفلانيه، هذيك الشركة حدانا ما بعيداش. قلت لي وهضر معاه نمشي نخدم تما واخا غير ال week-end ولا شي سوايع. هضرت معاه قال لي oui، قال لي شوف انا راه هذاك الشركة راه كنبيعها، راه خصها تمشي دابا ولا directrice، يعني المديرة.